السلام عليكم زبائننا، مثل ما عوديكم على موديلات الجديدة والحصريه. كل من عندنا هذا الموديل نجاره عراقية 100% من انتاج شركة المرتضى للاثاث العراقي. هواي من الزبائن يتصلون بينا يقولون نريد موديلات مناسبة وشغل مالتين يكون درجه اولى. كمان عندنا هذا الموديل نجاره عراقية 100% والسعر راح يكون مالتها 2,400,000 فقط، شامل خدمة الشد والنقل تكون مجانا الى جميع المحافظات. الوجه مال هذا الموديل يكون MDF 10 ملم، الداخل كله صاج طبيعي 4 ملم. بالنسبة للكنتور والزاويه وايضا النوع راح يكون صاج طبيعي 4 ملم. الداخل يكون حسب طلب واختيار الزبون. عندك قياسات الموديل: ارتفاع الكنتور متر 62 سم، عمق الكنتور واحدة 3 امتار و30، اما الزاوية العرض مالتها 110 بارتفاع وعمق الكنتور. اللون مال هذا الموديل off white فاتح، اضافه تعتيق بالرصاص مثل ما واضح امامكم. تقطيع الداخل يكون حسب طلب واختيار الزبون. كل بابتين يكون.